خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى غزوة تبوك، وفي ليلة من الليالي يقول ابن مسعود رضي الله عنه: استيقظت في آخر الليل فذهبت إلى فراش النبي صلى الله عليه وسلم فلم أجد النبي صلى الله عليه وسلم في فراشه، فوضعت كفي على فراش النبي صلى الله عليه وسلم وإذا بفراش النبي بارد، فنظرت إلى فراش أبي بكر فلم أجد، فنظرت إلى فراش عمر فلم أجد. يقول ابن مسعود: وإذا بنور في آخر المخيم. يقول: فذهبت نحو ذلك النور وإذا بحفرة قد حفرت، وإذا بجنازة قد عرضت، وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم قد نزل في داخل الحفرة، وإذا بأبي بكر وعمر حول النبي صلى الله عليه وسلم. يقول ابن مسعود: فلما نزل النبي صلى الله عليه وسلم إلى الحفرة قال لي أبي بكر وعمر: دليا لي صاحبكما. قال: فدلياه، ثم رفع النبي صلى الله عليه وسلم يديه إلى السماء ثم قال: اللهم إني قد أمسيت راض عنه فارض عنه، اللهم إني قد أمسيت راض عنه فارض عنه. يقول ابن مسعود: فقلت: من هذا؟ قلت: من هذا الذي رضي الله عنه ورسوله؟ فقالوا لي: إنه أخوك عبد الله ذو البجادين مات في آخر الليل. يقول ابن مسعود رضي الله عنه: فوالله وددت أنني أنا الميت، والله وددت أنني أنا الميت. لماذا ابن مسعود في هذه اللحظات تمنى الموت وتمنى أن يكون هو الميت في تلك الحفرة؟ ليس لشيء إلا لأنه سمع دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إني قد أمسيت راض عنه فارض عنه. ما كان يعلم ابن مسعود أن عبد الله سيموت، وما كان النبي يدري ولا أبي بكر ولا عمر. أتيت القبور فسألتها أين المعظم وأين المحتقر؟ تفانوا جميعا فما مخبر، وماتوا جميعا ومات الخبر. فيا سائلي عن أناس قد مضوا، أما لك فيما مضى معتبر؟ فيا سائلي عن أناس قد مضوا، أما لك فيما مضى معتبر؟ تروح وتغدو بنات الترى وتمحو محاسن تلك الصور. أحبتي، مات الحسن ابن الحسن. ماذا صنعت زوجته؟ نصبت خيمة حول القبر بعدما مات حزنا على زوجها، وإن كان ذلك ليس من شعائر الإسلام، ولكننا نذكر هذه القصة للعبرة. فحزنا على زوجها صنعت خيمة حول القبر، ثم جلست عام كامل كل ليلة تبكي على فراق زوجها. فلما مر عام وإذ بها تسمع هاتف ينادي شخصا آخر يقول له: يا ترى
يا ترى بعد عام كامل هل وجدوا ما فقدوا؟ هل وجدوا ما فقدوا؟ عام كامل من البكاء، عام كامل من النحيب، عام كامل من النداء على الميت في القبر. يا ترى هل وجدوا ما فقدوا؟ فرد عليه وقال: لا والله، بل يئسوا فانقلبوا، بل يئسوا فانقلبوا. هكذا الدنيا وهكذا الحياة أحبتي، هكذا الدنيا وهكذا الحياة. سننسى، والله سننسى، ولكن الله لا ينسى. والله سننسى، لكن الله لا ينسى. أحبتي، لما دخل أبو العتاهية على سلطان من السلاطين وجد أنه قد شيد قصرا في بغداد، وجاء أبو العتاهية ليهنئ هذا السلطان، لكن أراد أن يهنئه بأبيات شعر. فماذا كتب أبو العتاهية له؟ قال له: عش ما بدا لك سالما، عش ما بدا لك سالما في ظل شاهقة القصور. عش ما بدا لك سالما، عش 1000 سنة، عش 1,000,000 سنة، عش معافى مشافى، يجري عليك بما أردت مع الغدو مع البكور. ما تريد من طعام، ما تريد من شراب، فهو عندك. ثم أنشد قائلا: فإذا النفوس تغرغرت، اسمع، فإذا النفوس تغرغرت بشهيق حشرجة الصدور، فهنالك تعلم موقنا ما كنت إلا في غرور. هنالك تعلم موقنا ما كنت إلا في غرور. أحبتي، حكم المنية في البرية جاري، ما هذه الدنيا بدار قرار. حكم المنية في البرية جاري، فما هذه الدنيا بدار قرار. أين الملوك؟ أين الملوك؟ أين قارون؟ وأين عاد؟ وأين ثمود؟ أين الملوك؟ أين الجبابرة؟ أين الأغنياء؟ نأتي إلى الدنيا ونحن سواسية، نأتي إلى الدنيا ونحن سواسية. طفل الملوك هنا كطفل الحاشية،